14 نوفمبر عيد ميلاد شاب خلص دراسة طب ودخل كطبيب حرب. بعد ما الحرب خلصت رجع لندن وفتح عيادة وكان تخصصه مرض السكر. كان ساعتها العيانين ما كانوش بيروحوا لأن المرض كان شعبيته كبيرة وما كانش له علاج وكان مميت. بس مسك اشترك مع تشارلز بيست زميله وبدأت أول تجربة ناجحة عام 1921 لاستخلاص الأنسولين من بنكرياس كلب وتطبيقها على ماشية، ونجحت العملية وتم تطبيقها على البشر. تم تعيين 14 نوفمبر هو عيد ميلاد فريدريك بانتنج كعيد سنوي لمرض السكر بعد حصوله على جائزة نوبل. المفروض الطبيعي واللي بيخش المخ ان احنا عندنا لما نيجي ناكل اكل فيه سكر ينزل امعاء يتدغدغ 100 حته ويمتص جزيئات بسيطه منه وهي الجلوكوز، وده السكر الوحيد اللي ينفع يمشي في الدم. طبعا بعد ما يخش جوه يبدا يتنشط البنكرياس عشان يطلع انسولين. الانسولين ده بيشتغل زي مفتاح كده على الباب الخليه، يبدا يفتح البوابات عشان السكر يخش جوه الخليه وجسمك يبدا يحرقه ويستفاد منه. طبقا للبحوثات العميقه اللي انا عملتها لقيت لك 347 مليون شخص حوالين العالم عندهم خلل في امتصاص السكر داخل الخليه وهو ما يسمى مرض السكر. من ضمن الناس الكتير قوي ده في منهم نوعين. النوع الاول وهو ان احنا عندنا البنكرياس اصلا مش قادر يطلع انسولين نتيجه انه عنده خلل. الخلل ده نتيجه ان جسمك بيبدا يهاجم بالغلط البنكرياس بالخلايا المناعيه ومسمى بالاوتو اميون ديزيز. والنوع ده برضه بيتسمى بالجوفنايل اونست دايابيتس، يعني بيجي في الاطفال اكتر ما بيجي في الكبار، على عكس النوع الثاني اللي 95% من مرضاه فوق سن ال 20 سنه، واللي هنا البنكرياس شغال طبيعي بس الانسولين اللي طالع ده بيبقى بايظ، مفتاح مصدي ما بيشتغلش. الجسم حاسس ان السكر عالي فيبدا يطلع انسولين اكتر مع ان الانسولين بايظ والخلايا ما تستجيبش، يطلع انسولين اكتر والخلايا ما تستجيبش لحد ما يحصل اكزوشن، يعني ان الخلايا تتعب وما تقدرش تطلع انسولين اكتر من كده. سواء النوع الاول او النوع الثاني مهما كانت الاسباب فالنتيجه واحده وهو زياده السكر في الدم. تعددت الاسباب والسكر واحد، يعني جسمك ما استفادش بالسكر وبالتالي نسبه السكر في الدم عاليه جدا، وعلى اثرها هيبدا يحصل حاجه اسمها HHNS وهي هايبر اوزمولاريتي هايبر جلايسيميك انكيتوتيك سندروم. نتيجه ان السكر عالي في الدم بيبدا الكليه ترشحه وينزل في البول ويسحب، وبالتالي بيسحب وراه ميه فبتحس انك عايز تعمل حمام كتير. احنا كمصريين حاطين بصمتنا في كل حاجه، لان المصريين والهنود كانوا زمان كانوا بيشخصوا مرض السكر من غير ما يروحوا الاطباء، طبق ويحطوا فيه البول ويسيبوه فتره لحد ما يجف، لو نام يبقى ده مريض سكر، يحس بالعطش بالجوع، يبدا يفقد وزن، تعب السريع، ده غير الجفاف اللي بيحصل، ده غير دخول الحمام الكتير. طبعا انت كواحد احمق هتقول انا عايز اخس فحلو ان انا يجيلي سكر. لا، هقول لك انت بتخس نتيجه ان البروتينات بتاع جسمك بتتكسر، الدهون بتتكسر عشان تعوض السكر اللي ما بيخشش جوه الخليه، الدهون بتتكسر اكتر، طلع لك حاجه اسمها كيتون بوديز. كيتون بوديز تعمل لك كيتو اسيدوزس، يعني انت بالاخر كده عندك حموضه من الاسيتون. تخيل كده انت بقى شحط كبير كده ماشي ريح بقك اسيتون، تيجي تعمل حمام تلاقي ريحته اسيتون، لا يا فرحتي يا سلام. ده غير ان انت طبعا مع الوقت ما بتظبطش السكر بتاعك فبالتالي هيبدا السكر يعلى، وعلو السكر في الدم يعني انت هتبوظ الشرايين والاورده وخاصه الاورده الطرفيه، فان انت معرض عالي ان انت تخش في جنجرين او غرغرين. زائد برضه ان السكر لما يبقى عالي مده كبيره في الدم يبدا يعمل لك حاجه اسمها تصلب شرايين، ده غير انه ممكن يسبب برضه جلطه في القلب او في المخ، يبوظ الاعصاب الطرفيه، عمل رينال فيلير. عندنا مثلا عضو زي المخ هنا ما بيتغذاش غير على الاكسجين والجلوكوز، فمثلا عندنا مريض سكر واخد جرعه زياده من الانسولين فيبدا يقلل نسبه الجلوكوز في الثانيه، فالمخ مش لاقي اي جلوكوز يستفاد بيه، هتقل الاشارات العصبيه وهيخش في حاجه اسمها غيبوبه سكر. مريض السكر النوع الاول من الطبيعي لان البنكرياس بتاعه مش بيطلع انسولين فبالتالي هيبدا ياخد في العلاج بتاعه انسولين حقن، انما النوع الثاني لان عنده ريزيستنس من الجسم فبالتالي هيبدا ياخد انسولين معدل وهي الحبوب. ده غير طبعا ان النوعين لازم يمارسوا رياضه وينظموا وجباتهم الغذائيه وما تكونش اي وجبه غذائيه فيها دهون. في نوع ثالث بقى اسمه ستيشنال دايابيتس وهو سكر الحوامل، وده بيجي من 2 ل 10% من الحوامل، وده مشاكله كتير على الام والجنين، بس الام لازم تنظم اكلها وتنظم السكر دوت عشان تحمي بنسبه كبيره الجنين، لان لو السكر ده فضل عالي الجنين دوت هيبدا يكبر في الحجم فالام هتضطر انها تولده قيصري، ده غير المشاكل اللي هيتولد بيها الجنين، منها انه هيتولد اصلا مريض سكر هيبدا يزيد الوزن بتاعه بطريقه غير طبيعيه، غير انه هيتولد بمشاكل تنفس. غالبا المرض ده بيروح بعد الولاده، بس لو الام ما نظمتش اكلها السكر ده هيطار معاها للسكر النوع الثاني وتكمل بيها بقيه عمرها. بس كده خلصنا. لو الحلقه عجبتك اضغط لايك وتدوس سبسكرايب، تشغل الجرس عشان يجيلك اشعارات بالحلقات الجديده. سلام.